السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته متابعينا الكرام. مرحبا بكم في حلقة جديدة تحت عنوان كيف نتفادى تشحيم طيورنا خلال عملية تجهيزهم للتزاوج والإنتاج. طبعا العديد من المربيين يعاني من مشكلة على أن بعد تجهيز طيوره للتزاوج والإنتاج على أنها أصيبت بالتشحيم، وهناك من لا يكتشف الأمر إلا بعد الإنتاج. كيف ذلك؟ فمثلا إذا كان لدينا الذكر مشحم، فهنا سنتحصل على بيض غير ملقح، لأن الذكر لن يقوم بعملية التلقيح بشكل سليم. كذلك بالنسبة للأنثى، في حالة ما إذا أصيبت بالتشحيم فممكن ألا تضع لنا البيض، وهنا سنضيع الوقت لكي نقوم بعلاجها من التشحيم. لذلك يا إخوتي، فأفضل طريقة لتجنب تشحيم الطيور خلال عملية تجهيزها للتزاوج والإنتاج وهو أن نضع الطيور في قفص كبير. خاصة الناس التي تقوم بتجهيز الطيور طبيعيا، الأفضل أن لا تبدأ في تجهيز طيورك في قفص صغير، لأنه ممكن أن تصاب الطيور بالتشحيم، فبالتالي كما قلت لك ستقع في العديد من المشاكل. لذلك الأفضل ينصح دائما خلال عملية تجهيز الطيور بوضعها في قفص يكون متسع قليلا. هكذا عندما تطير الطيور وتجد المجال للطيران ستقوم إن شاء الله بحرق الدهون الزائدة. كذلك من بين الأمور التي عليك اتباعها أخي الكريم، وهو أنك لا تعتمد على المواد الدهنية خلال عملية التجهيز. لا تعتمد مثلا على تقديم المواد الدهنية كثيرا كالبيض المسلوق، أو مثلا بذور زيتية كثيرة هكذا، حتى لا تصاب طيورك بالتشحيم. طبعا هناك العديد من المواد والتي تساهم في تجهيز طيورنا ولا تحتوي على نسبة دهنيات. فالخضر مثلا، هناك بعض أنواع الخضر تساعد هي الأخرى في عملية تجهيز طيورنا. لذلك يمكننا خلال عملية تجهيز الطيور للتزاوج والإنتاج أن نقوم بتنويع غذائي. مثلا نقدم للطائر البيض مثلا بذور الشوفان، خضار فواكه، يكون تنوع في الغذاء، وهذا إن شاء الله سنتطرق له في حلقات أخرى مقبلة. أتمنى أن موضوع اليوم يكون مفيد. إذا أعجبك المقطع لا تنسى الاشتراك في القناة ودعمي بزر لايك. شكرا لكم على حسن المتابعة.